عليكم اخوان، قاعد تسالوني عن المكاين واليوم جبت لكم الاسعار مالتهن. هاي الماكينه طبعا كلها ماركات اصليه، يعني هنا يشتغلون، هي كونها شركه كبيره ومختصه، فالمكاين الموجوده ماركات. هاي بالنسبه لهاي الماكينه، هاي سعرها 4500 دولار. طبعا هاني قاعد احكي لكم على الاسعار الموجوده هنا بولايه سكاري، يعني ولايه من ولايات محافظه من محافظات تركيا. اي المركز الرئيسي طبعا هو قلب التجاره التركيه هي اسطنبول. الفرق يكون بسيط، يعني بس مجرد انه هجور نقل، لانه اني لاحظتهم هنا عندهم اسعارهم ثابته. فبالنسبه لهاي الماكينه، طبعا هاي تلحم كل اي نوعيه، يعني اي نوعيه روله، اي بكره تخليها تلحمها، من الومنيوم، من حديد، من المهم. واللوحه مالتها همات هنا، اللوحه مالتها يعني مو معقده، اللوحه مالتها بسيطه، وتبريد مي. هاي بالنسبه لهاي الموديل. هذا قلت لكم سعرها 4500 دولار. هسه نوقف الفيديو نروح الماكينه الثانيه. هاي الماكينه الثانيه، هاي احدث من ذيك، احدث من عندها، بس هاي شنو اللي بيها؟ طبعا هم ماكينه راقيه وسعرها 4800 دولار. هاي شويه اللوحه مالتها معقده، هم تلحم يعني هم تغير الروله، وتخلي اي روله، ومن انا تغير الانظمه مالتها. فاني شو مسوي لها؟ لكل نظام مثلا الالمنيوم مصور الخريطه وكاتبها بورقه وقلم الارقام، لانه هنا ما يتغير بيها رقم يختلف النظام مالها. ماكينه راقيه، يعني شغلها حلو. هذا لحام، هذا شغلها. هم بس تغير الرولة وتغير النظام، هم تلحم اي نوعيه سلك موجود بالسوق. اي هاي سعرها 4800 دولار. هاي انتهينا من عندها. هميك هاي ماكينة لحام، ماكينة لحام تك. طبعا تلحم همات يعني حديد، ستيل، ألمنيوم، من أرقى النوعيات، من أرقى الماركات. هاي همات يعني أني النظام مالتها، الشاشة مالتها، لأنه شاشة كلش معقدة مالتها. فالبرمجة مالتها همات يعني عندي، ولكل نوعية. ماكينة رهيبة. هاي سعرها 4500 دولار. اي 4500 دولار. طبعا وحش لحام هاي الماكينة. خلينا ننتقل على الماكينة. هاي ماكينة ميج. همات هنا تلحم كل انواع الرولات. هاي الماركة، هذا السيم مالتها من ارقى انواع المكاين، وسعرها 4500 دولار. هاي شكرا. تشكر يدري مستاذ. هاي لانه ما اقدر اعلي صوتي، قاعدين مرتاحين. هاي هماتي انا، هاي النوعية. هاي تك. هم ماكينة وحش لحام. هاي يعني ماكينة مرتبة بشكل. هاي اللوحة مالتها شغلناها. طبعا من ارقى المكاين هماتي انا، يعني رهيبة. اي سعرها هاي 4600 دولار. تك، ألمنيوم، ستانلس، حديد، كل انواع المعادن تلحمها. هاي هم تك، نفس الماركة مال المج الفوق. هم ماكينة يعني هم وحش لحام. طبعا هاي المكاين كلها تبريد هواء، ومكاين معملية، مكاين إنتاجية، مكاين ضخمة، يعني مال. طبعا هنا الشغل عليها شفتين، ما تقف يعني. ها العفو، ما قلت لكم سعرها. هاي همات يعني سعرها 4600 دولار. هنا الوحش، هذا الوحش مال التك. هاي ماكينة يعني بلدوزر، هاي بلدوزر مال اللحام. يعني من
اقول لك بلدوزر بمعنى الكلمة، ماكينة درجة اولى ما شاء الله، فول يعني، وبيها انظمة للحام ووضعيات وحرارة يعني بحيث صناعتها تكون توالم اي شغل تحب تشتغله. هاي سعرها $5500 يعني فوق النص شدة. $5500 سعرها هاي الماكينة. ننتقل على الماكينة بخصوص مكاين التك والميج. هسه انا راح احكيكم على التك. تقريبا هن نفس المشكلة قاعدة تصير. ماكينة التك اللي كلامي اللي راح احكي اخص به المكان اللي تبريدها هواء، العفو تبريدها مي. يعني المكاين اللي تبريدها مي، وحتى المكاين اللي بدون تبريد اللي هي الصغار هم بيها هاي المشكلة. نوبات من تلحم او نلحم اوكي الامور طيبة، الارث واصل والمسكة مرتبة اليدة والغاز موجود والماكينة. شو يصير من تيجي تقدح؟ ما تقدح الماكينة مرة مرتين ثلاثة، بعدين 4 مرات 5 تقدح. التلحام طبيعي من ترفع ايدك تقف من اللحام تجي النوبة تقدح هم ما تقدح. هاي الحالة من تصير يعني تفصل او تقطع نارية. هاي بالاخص اكثر شيء يعني تعب بالتكن اذا عندك تكنات يعني التكن ف هاي يصير حالتين تسوي هاي الشغلة من تقطع نارية. الحالة الاولى يصير بيها هواء، كنا شرحت قبل. شوف طالع من عندها صندتين لليد مداور على مود تبريد اليد. فانت اول ما تفتح هاي الجوة، دائما الجوة اللي هي قريبة على الموتور اللي تفتحها والشغل الماكينة. من شغل الماكينة يا اما تكبس باليد يا اما اكو هنا هذني كبستين، دائما هاي موجودة المكاين الكبار بيها. ف يعني قاعد اضغط كانه قاعد الحم. اي هاي شكو وصاخة او انسداد بالهاي تندفع من ذيك الصندة. تكررها مرتين ثلاثة راح يطلع، شوف انه يطلع المي مو صافي. المي مو صافي لحد ما يصفى ترجع الشدها. بعدين شو تسوي من الشدها هاي؟ تجي على الفوق تفتحها وتخليها هنا وتجي نفس الحالة تكرر بهاي الصيغة. المهم هاي الدبة مالتها تتأكد انها حتى مخلي لك بيها مصفي. هاي كل فترة انظفها. شو يصير بيها طحلب. هاي الطحالب هاي تسدد يم الماطور وحرامات يحترق. اي فهذني الحالتين. هاي الحالة الاولى مالت التبريد. اذا ظلت عندك معناته التيار مال الكهرباء المج تريد تيار كهرباء مستقر. اذا الكهرباء تراوح تقوم تفصل من يعني هسه احنا كانت عندنا مشكلة هنا لانه تفصل، فالكيبل طويل ويشغلون ويا كتر هذا اليدوي الصغير وكوسرة. فمن يشتغل لاحظتها من تشتغل الكتر والهاي تقوم تفصل. من ينطفي الكتر والكوسرة ماكينة تستعدل. فتريد تيار مستقر. يعني اذا انت كهرباتك تعبانة، وهاي اللي رافعة ما ادري ضاغطة موجودة يعني بالعراق على مود تستقر الكهرباء. هاي انتهينا من عندها. يعني اهم شيء الكهرباء اذا فصلت عندك يا اما مي تنفيس يا اما كهرباء تراوح او كهرباء ضعيفة. وماكينة التك حاول انه ايش قد ما بيك انه تكون يعني ربطها على الرئيسي حتى ما تراوح عندك الكهرباء وتظل تفصل. هذا موضوع انتهينا من عنده. موضوع الثاني يا اخواناني، من تدخلون على الخاص وتسألوني واقول لكم خلوا سؤالكم بالعام. انا مو مستثقل انه دخولك للخاص وهاي، بس من تسألني واني اجاوبك وغيري يجاوبك بدل ما المعلومة تصير بيناتنا نحتكرها اثنين، تصير المعلومة بالعام انت تقراها وغيرك يقراها، يعني المعلومة تتعمم على الكل. ويجوز هم اكو فقرة يجوز احنا نشرح غلط، يجوا اكو غيرنا مفتهمين الامور. اني مو ما واصل للكمال، الكمال لله، ولا هاي المواضيع نازلة عليه بكتاب مصدق، لا. بس عتبي على بعض الاخوان يطب للمنشور يقول هاي المعلومة خطأ. إيه تمام، جزاك الله الف خير يابا، صحح انه هرب ولم يعد. زين انت بالسالفة التعبانة تجي تذكرها، والسالفة الزينة اللي احنا نتأمل من عندها
وانا قاعد اقول لك يابا صحح لنا المعلومه، ما بيها شيء. يعني انت من تجي انا انزل فد معلومه او ملاحظه واشرح بيها، وتجي انت تقول هاي المعلومه خطا، ويا ريت تقول خطا وباسلوب طيب والكلمه الطيبه صدقه، لا تضيف لها انت هيك وانت هيك وانت قاعد مثل ما واحد قبل فتره وانت قاعد تتعلم غلط وحرام عليك وانت مثبت نفسك معلم وهذا ما يصير بس ما عاوز راح يعني قلت راح يقول قاعد تنشر الفساد بالارض. فيا ابن الحلال طلبت من عندك باسلوب طيب، قلت لك يابا اذا انت تقول معلومه خطا صحح لنا المعلومه، زين انت تتعب نفسك وتدخل يعني السالفه التعبانه تذكرها، والسالفه الزينه اللي نطلبها من عندك اني وغيري يابا صحح، ما تصحح تختفي تتبخر. فيا اخوان اللي عنده معلومه يضيفها على معلوماتنا، او اذا يشوف اكو بكلامي او بشرحي نقاط خطا او مو صحيحه ما بيها شيء، يدخل وباسلوب السلام عليكم 1 2 3 خطا 1 2 3 صح، وعلى اني استفاد وانت تستفاد وغيرنا يستفاد. حياكم الله وهلا بيكم ان شاء الله. احنا خلصنا هذا الموقع، باكر نتحول للشركه الرئيسيه، راح هماتي انا ان شاء الله اشرح لكم على الميج لحامل الالمنيوم ولحامل الحديد، هم شنو ايجابياتها شنو سلبياتها، بعض الامور اللي تخدمكم. وحياكم الله وهلا بيكم.